3, viva l'Algérie. 1, 2, 3, viva l'Algérie. خوتي les DZ youtubeurs، معكم خوكم Algérien زندا. Bon، صورة معبرة بلا ما نقول لكم. رانا في حي شعبي انجليزي، حي اللي يجمع الغني والفقير، حي ما فيه المساواة كما نقولوا. Bon، الفيديو هذه نديروها ان شاء الله خفيف ظريف باش نقول لخوتي برك انه 27 في الشهر هذايا يكون ان شاء الله نهار الحد، كاين حفلة نظمتها الجالية الجزائرية، خاصة من دايرة للجالية الجزائرية من طرف جالية جزائرية، سموها حفلة الزواولة، حفلة الزوالي. ال entrance is for free، دخلة باطل، free entrances، و راح يحضروا فيها فنانين جزائريين، منهم شاب نسيم، منهم خويا العزيز رؤوف، وبزاف بزاف. جاية جالية من فرنسا، جاية من الجزائريين من كاع البلايص. نعرضوا فيها كل خوتنا الجزائريين خاصة والعرب عامة، اللي يحب يجي مرحبا به. واش نقول لكم، نتلاقاو نتوما ان شاء الله. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. 2, 3, viva l'Algérie. 1, 2, 3, viva l'Algérie.